ما نديرها لهم يكملوها في دقيقتها. La purée مع هاد la sauce، واش نحكي لكم، بزاف بنين. وحتى انا هذا هو ال plat préféré تاعي. توجدوها في وقت بزاف سهله. اذا كي حيره واش طيبي لهم للعشاء، ارواحي معايا نطيبوها. نبداو ب la purée. بعد ما قشرت البطاطا وغسلتها، قطعتها المكعبات ونحطها طيب في الماء مع شوية تاع الملح. وهنايا عندي نص صدر تاع الدجاج، نقطعوه عشوائيا ونجيبو الروبو ونرحيه كامل. بهذه الطريقة هذا النص صدر تاع الدجاج راح توكلوا به كامل العائله، يجيكم زاكي وافي. بعد ما نرحيه مليح، نزيد له البصل، شوية موتارد، توابل الدجاج، الملح وفلفل، مع مغرفه صغيرة تاع الزبده، ونعجنهم مليح مع بعضهم ونشكل كريات. ما ديروهمش كبار بزاف وما ديروهمش صغار، ديروهم متحوفين. ومباشرة راح نقليهم في المقله اللي كنت حطيت فيها الزبدة مع شوية تاع الزيت. شوفوا، نخلوهم يتقلاو مليح على نار متوسطه حتى ياخذوا لكم هاد التحميره شابه، وعاودوا نحوهم كامل. وفي هذيك الزيت راح نقلي البصل اللي قطعته شرائح مع شوية تاع ال champignons ونخليهم يتقلاو مليح. زدت لهم تابل الجبن، شوية تاع الملح، توابل الدجاج ومغرفه صغيرة تاع العسل، ونخليهم يتقلاو مليح حتى يتكرمل معاكم، تحصلوا على هذا اللون الذهبي. هكذا تضمنوا la sauce ديالكم تجيكم بنينه. نزيد لها كريمة سائله، نخلطها ونخليها تكتك على نار قليله. من بعد نعاود نرجع كامل هذاك الدجاج ونخليهم يتشربوا واحد 5 دقائق مع رشه معدنوس من الفوق ونطفي عليه. هاد la sauce شوفوا تجيكم بزاف بنينه، سيوها ورجعوا لي الخبر. ونولي البطاطا بعد ما طابت، نزيد لها زوج مغارف معمرين تاع jus، البنه راهي كاملة هنايا، مع مغرفه تاع الزبده، ونرحيهم بال batteur وشوية تاع. وشوفوا القوام تاع la purée ديالكم كيفاش يكون. تحبوها خفيفة هكذا، زيدوا لها الحليب اكثر واستمتعوا بالبنه. شهية طيبة والسلام عليكم.